आखिर तक सही आ रही है, इसलिए आप हजरात खूब जज्बात का इजहार करें। आपकी दाद से इंशाअल्लाह 4 गुना और ये पढ़ सकेंगे। समझ आइएगा? हाँ, सुभान अल्लाह जोरदार को उठी दे नारे मारो, सिर्फ स्टेज वाला मसला नहीं है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. سبحان الله ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. سبحان الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها وضرب لنا مثلا ونسي خلقه ما شاء الله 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 الشيخ رأفت حسين الشيخ رأفت حسين وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم الذي جعل لكم من
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. شيخ الحديث والسيوطي الرماد والخالدي. عظمة القرآن. عظمة القرآن. تكبير. الشيخ رافت حسين. الشيخ رافت حسين. الشيخ رافت حسين. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. ولا
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم सब हजरात इत्मीनान से बैठे इंशाअल्लाह जामिया अब्दुल्लाह बिन मसूद का इज्तिमा है। एक जबरदस्त हीरा आ रहा है, उसको 10 मिनट सुन लो, फिर उसके बाद तुम्हारे खुद फैसला करना। काजी मुतीउल्लाह साहब तशरीफ ला चुके हैं, काजी मुतीउल्लाह साहब तशरीफ ला चुके हैं। इंशाअल्लाह आप उस हीरे को सुनेंगे। पहले आपको खुश कर, थोड़ा सा खुश कर। Come on.